الأمر السابع من الأمور التي طرحها المصنف في المقدمة هو علامات الحقيقة والمجاز. وفي البداية نطرح سؤالا نجيب عنه مفاده: ما هو محل بحثنا في هذا المطلب؟ عن أي شيء نبحث وماذا نريد أن نعالج؟ الجواب بشكل عام: الإنسان أمام لفظ ما لا يخرج عن 4 حالات. الحالة الأولى أن يكون جاهلا باللفظ 100%، فلا يدري لأي شيء وضع، فما هو الموضوع له، ولا يدري ما هو المعنى المستعمل فيه، ولا يدري المعنى المجازي ولا الحقيقي، ولا ما هو مراد المتكلم، جاهل 100%، كما في أغلب الناس بالنسبة إلى اللغات الأخرى. يعني يسمع كلمة بلغة أخرى فلا يعرف هذه الكلمة لمن وضعت، معناها الحقيقي المجازي، ماذا أراد المتكلم. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية أن يعلم بالمعنى 100%، يعني أن يعلم بالمعنى الموضوع له اللفظ، والمعنى المستعمل فيه اللفظ، والمعنى المجازي، والمعنى الحقيقي، ويعلم ماذا أراد المتكلم. كالإنسان العربي إذا سمع كلمة جاء الأسد أو جملة جاء الأسد من المتكلم فهو يعرف معناها ويعرف ماذا أراد المتكلم وإلى آخره. الحالة الثالثة أن يعلم المعنى الحقيقي والمعنى المجازي للكلمة، فهو يعلم أن المعنى الحقيقي لكلمة أسد هو الحيوان المفترس، ويعلم أن المعنى المجازي هو الرجل الشجاع، ولكنه لا يدري ماذا أراد المتكلم. فالشك هنا في مراد المتكلم، وحينئذ لرفع هذا الشك يمكنه الرجوع إلى الأصول اللفظية العامة كأصالة الحقيقة وأصالة الظهور وأصالة العموم وغير ذلك. وهذه الحالة من الشك لا يطرحها المصنف قدس سره في المقدمات، وإنما يطرحها تبعا لأستاذه الشيخ الأنصاري في بحث الظواهر وحجية الظهور، وليس في هذه المقدمات. وإن كان الشيخ المظفر قدس سره بحث هذه النقطة في المقدمة 12 من كتابه أصول المظفر، جعلها من المقدمات، لكن الأخوند الخراساني قدس سره يبحثها أين؟ في الظواهر وليس في المقدمات. الحالة الرابعة أن يعلم أن كلمة أساس تستعمل تارة في الرجل الشجاع وتارة في الحيوان المفترس،
ولكنه لا يعلم أن أي المعنيين هو الحقيقي الذي وضعت له الكلمة، وأي المعنيين هو المجازي. وهو يعلم بماذا أراد المتكلم، لا يشك في ماذا أراد شنو. هو يعلم أن المتكلم جاء بكلمة أسد وأراد الرجل الشجاع، ولكن لا يدري أن كلمة أسد هي موضوعة للرجل الشجاع أو لا موضوعة للحيوان المفترس. فلديه شك في الإرادة أم لديه شك في الوضع؟ الجواب لديه شك في الوضع. هاي الحالة الرابعة. ومحل كلامنا وبحثنا في المقدمة السابعة هو هذا النوع من الشك اللي في الفرض الرابع، أي يعلم بمراد المتكلم ولكن لا يعلم بأن الكلمة لأي شيء وضعت. هذا هو محل كلامنا. ولذلك نطرح السؤال الثاني: هل هناك علامات وطرق لتمييز المعنى الذي وضع له اللفظ عن غيره، أو لتمييز المعنى الحقيقي عن المعنى المجازي، أو لا توجد طرق؟ الجواب: نعم، توجد طرق عديدة ذكروها في الكتب المطولة وفصلوا فيها، كما في كتاب الفصول وغيره، بل في كتاب هداية المسترشدين في شرح معالم الدين، في شرح المعالم أوصلها إلى 20 طريقا وعلامة، وإن ناقش في أغلبها ولم يقبل إلا 12 علامة، ولكن الآخوند الخراساني قدس سره يكتفي بأهمها، وهي 3 علامات. العلامة الأولى هي التبادر، فقالوا التبادر علامة الوضع والحقيقة. وهنا لدينا جملة من الأبحاث. البحث الأول بحث موضوعي: ما هو المراد من التبادر؟ ما هي حقيقة التبادر؟ الجواب: التبادر لغة هو مطلق السبق والإسراع لأمر من الأمور. أي إسراع وسبق لأمر من الأمور يسمى شنو؟ لذلك نقول بادر إلى العمل الفلاني، هذا لغة. ولكنه في اصطلاح الأصوليين نقلت هذه الكلمة، كلمة التبادر، من معناها العام والواسع إلى معنى خاص لوجود علاقة بين المعنيين، وهذا المعنى الخاص هو إسراع وسبق المعنى حين سماع اللفظ. بيان ذلك أن الذهن البشري والحافظة البشرية كمستودع كبير للمعاني، فإذا سمع الإنسان كلمة من الكلمات
نجد أن الذهن يسرع إلى معنى هذه الكلمة، أو أن هذه الكلمة تسرع إلى الذهن وتطفو وتتضح. فحينما تسمع كلمة أسد مباشرة ينتقل ذهنك إلى مخزونه ويستخرج معنى الحيوان المفترس. فهذا الإسراع هو التبادر، إسراع المعنى إلى الذهن حين سماع اللفظ، مو كل إسراع، وإنما إسراع المعنى حين سماع اللفظ. لذلك هو معنى خاص بخلاف المعنى اللغوي، فهو معنى عام. فالتبادر إذن هو إسراع المعنى إلى الذهن حين سماع الكلمة، طبعا بشرط بلا قرينة، أن يكون ذلك الإسراع من حق اللفظ، من اللفظ المجرد، دون الإسراع بسبب القرينة، سواء كان قرينة خاصة أو قرينة عامة، قرائن الحكم، قرينة الحكمة، غير ذلك، لا، مجرد عن أي قرينة. هذا بالنسبة للبحث الأول اللي هو ما هو معنى التبادر. عرفنا ما هو التبادر. البحث الثاني، ما هو الدليل على كون التبادر دليلا على الوضع؟ احنا نقول التبادر دليل الوضع وعلامة على الوضع. ما هو الدليل على ذلك؟ لماذا يعتبر التبادر علامة ودليلا على الوضع؟ الجواب: وذلك لأن الإنسان حينما يسمع الكلمة وانسبق ذهنه إلى معنى معين من دون المعاني الأخرى، فلماذا انسبق ذهنه إلى هذا المعنى دون غيره؟ إن كانت نسبة هذه المعاني المتعددة إلى اللفظ بدرجة واحدة، إن كانت كلها بدرجة واحدة، فلماذا انسبق هذا المعنى دون غيره؟ هذا ترجيح بلا مرجح. فإذا انسباقه لا بد أن يكون لعلة، وعلته هي أن اللفظ قد وضع لهذا المعنى ولم يوضع لغيره، ولذلك انسبق هذا المعنى دون أن ينسبق شنو؟ غيره. ولذلك قالوا التبادر يكشف عن الوضع كشفا إنيا، كشف المعلول عن علته، لأن التبادر معلول علما لوضع اللفظ لهذا المعنى، ولذلك حصل التبادر. لو لم يكن هناك وضع لما حصل التبادر. وكل معلول يكشف عن علته كشفا إنيا. البحث الثالث، ما هي أهم الإشكالات التي أوردت على هذه العلامة وهي علامة التبادر؟ طبعا أوردوا جملة من الإشكالات يذكر الآخوند الخراساني قدس سره أهمها، وهو إشكال الدور. بيانه مر عليكم سابقا، نبينه إن شاء الله. يقول المستشكل: التبادر يحصل عند العالم بالوضع أم عند الجاهل بالوضع؟ يعني لو جئنا بإنسان جاهل باللغة العربية
أصلا إنسان من لغة أخرى ولا يعرف اللغة العربية وتقول له أسد، يحصل عنده تبادر أو لا يحصل؟ من الواضح جدا أن الجاهل لا يحصل عنده تبادر، إنما التبادر يحصل عند من كان عالما بالوضع. إذن ماذا نستنتج؟ التبادر متوقف على العلم بالواضع. هاي مقدمة، خلها على جانب. فإذا جعلنا التبادر علامة ودليلا على الواضع، فحينئذ سيكون العلم بالوضع متوقفا على التبادر، على علامته وهو التبادر. يعني مقتضى جعل التبادر علامة من علامات الوضع أن العلم بالوضع يتوقف على من؟ على التبادر. لأننا ماذا نستفيد من التبادر؟ حينما نجعل التبادر علامة ماذا نستفيد منه؟ هو العلم بالوضع، لا مو حصول الوضع، لا العلم بالوضع. ففائدة التبادر هي شنو؟ أننا ببركة التبادر نعلم بالوضع، فياه راح يصير متوقف على الآخر، راح يصير العلم بالوضع متوقف على التبادر. ونحن في المقدمة الأولى ماذا قلنا؟ قلنا التبادر يتوقف على العلم بالوضع، ضمن وحدة للثانية. التبادر يتوقف على العلم بالوضع، والعلم بالوضع يتوقف على التبادر. طبعا المقدمة الأولى منين أخذناها؟ التبادر يتوقف على العلم بالوضع، منين أخذناها؟ لأن الجاهل لا يحصل عنده تبادر. زين، المقدمة الثانية والعلم بالوضع يتوقف على التبادر، منين أخذناها؟ هذا مقتضى كون التبادر علامة. فايش راح يصير النتيجة؟ التبادر متوقف على التبادر. وإذا عكست المقدمات تقول العلم بالوضع متوقف على التبادر لأنه علامة، والتبادر متوقف على العلم بالوضع لأنه لا يحصل عند الجاهل. فالعلم بالوضع يتوقف على العلم بالوضع، يتوقف كل منهما على الآخر، وهذا دور صريح، والدور الصريح محال. هذا واضح إن شاء الله. الجواب: الجواب نقول تارة نجيب بالنسبة للإنسان المستعلم، ونفس الإنسان الذي يحصل عند التبادر نجعله شنو؟ علامة للعلم بالوضع عند نفس الإنسان. يعني عندنا إنسان واحد يريد أن يستخدم تبادره علما حتى يحصل العلم بالوضع، هاي حالة. والحالة الثانية لا، أن يكون عندنا إنسانان أحدهما يحصل عنده التبادر، والتبادر عند العالم يكون علامة عند الجاهل. أما الأول اللي هو شنو الأول؟ أنا إنسان واحد اللي هو العالم بالوضع، كون نريد نخلي التبادر عنده علامة على العلم بالوضع. فجوابه نقول لدينا نوعان من العلم: العلم الإجمالي والعلم التفصيلي. ما هو المراد منهما؟ طبعا طرح هذان الاصطلاحان في موارد عديدة، في المنطق، في الجواب عن إشكال الدور في الشكل الأول طرحوا العلم الإجمالي والعلم التفصيلي، وفي علم الفلسفة في مسألة علم الباري سبحانه وتعالى طرحوا العلم الإجمالي في عين الكشف التفصيلي. وفي الأصول
صرح العلم الإجمالي والعلم التفصيلي في مبحث القطع وفي الأصول العملية. أما ما هو مرادنا في محل الكلام؟ الجواب: العلم الإجمالي هو العلم الارتكازي المنسجم مع الغفلة عنه، بحيث يعتبر علما بسيطا، أي لا يعلم أنه عالم، هو عالم لكن غافل، لا يعلم أنه يعلم. أما العلم التفصيلي لا، هو العلم المركب، أي أن يعلم بأنه عالم تفصيلا وملتفت إلى ذلك. مثلا الإنسان العربي يعرف كلمة الماء على ماذا تدل، ولكنه قد يغفل عن هذا المعنى، كما لو كان مشغولا بدرسه أو بتجارته أو كذا، غافل عن المعنى أصلا. لكن بمجرد أن يسمع كلمة الماء من إنسان آخر مباشرة وين ينتقل ذهنه؟ إلى المعنى. فقبل أن يسمع الكلمة عنده العلم الإجمالي، بعد أن سمع الكلمة صار عنده العلم التفصيلي. إذا اتضح ذلك نجيب فنقول الشيخ الأنصاري عبارته مختصرة، يقول: الموقوف عليه غير الموقوف عليه. يعني العلم بالوضع الذي يتوقف عليه التبادر هو غير العلم بالوضع الذي هو يتوقف على التبادر. العلم بالوضع الذي يتوقف عليه التبادر هو العلم الإجمالي الارتكازي. أما العلم بالوضع الذي يتوقف على التبادر فهو العلم التفصيلي. فتوجد لدينا شنو؟ ثلاثة أمور تفصيلية طولية، ثلاثة أمور طولية. يعني العلم الإجمالي الارتكازي ماذا يترتب عليه؟ حصول التبادر. وإذا حصل التبادر ماذا يترتب عليه؟ العلم التفصيلي. فالذي توقف عليه التبادر غير الذي يتوقف على التبادر. الذي توقف عليه التبادر ما هو؟ الإجمالي. جن، والذي توقف على التبادر هو العلم التفصيلي، فلا دور في المقام. هذا الجواب بالنسبة لمن؟ إذا كان بالنسبة للمستعلم، يعني الإنسان الواحد يجعل تبادره علامة على علمه التفصيلي والواضح، فنقول هذا الإنسان الواحد وهو زيد علمه الإجمالي يؤدي إلى التبادر، والتبادر عنده يؤدي إلى العلم بالوضع التفصيلي عنده أيضا، مو عند شخص آخر. أما إذا نظرنا إلى شخصين، إلى عالم وجاهل، فنجعل التبادر عند العالم بالوضع علامة على الوضع والحقيقة عند من؟ عند الجاهل. يعني الإنسان مثل غير العربي اللي ما يحصل عنده تبادر، جاهل بمعنى كلمة أسد، يأتي يسأل العرب يقول ماذا يتبادر عندكم من كلمة أسد؟ يقولون الحيوان المفترس، فيكون علامة علم لهذا الإنسان غير العربي الجاهل باللغة العربية. والمشكلة محلولة، لا دور في المقام، لأن التبادر عند زيد
توقف على علم زيد بالوضع. يعني العلم بالوضع عند زيد أدى إلى التبادر عند من؟ لا بس دققوا يعني التبادر عند العالم نفسه فيكون علامة للجاهل، مو التبادر عند الجاهل. لا، خلينا نمثلها مثال. زيد وعمر، زيد عالم باللغة وعمر شنو؟ جاهل باللغة. شو نقول؟ نقول التبادر عند زيد يؤدي إلى العلم بالوضع عند عمر. فالعلم بالوضع عند عمرو يتوقف على التبادر اللي عنده زيد، لكن التبادر الذي عند زيد يتوقف على العلم بالوضع عند زيد وليس العكس. تعيسى سريعا. العلم بالوضع عند عمرو متوقف على التبادر عند زيد، والتبادر عند زيد لا يتوقف على العلم بالوضع عند عامر حتى يصير دور. لا، التبادر عند زيد يتوقف على العلم بالوضع عند زيد. فراح يصير عندنا 3 أمور. العلم بالوضع عند زيد أدى إلى التبادر عند زيد. عيد هذا بقى بس ركزوا وياه. العلم بالوضع عند زيد اللي هو عالم باللغة العربية، ايش راح يصير عنده؟ راح يصير عنده تبادر. فالعلم بالوضع الموجود عند زيد أدى إلى حصول التبادر عند زيد، وهذا التبادر الذي عند زيد صار علامة وسببا للعلم بالوضع عند عامر. فايش راح يصير عندنا؟ العلم بالوضع عند عامر يتوقف على التبادر عند زيد، ولكن التبادر عند زيد لا يتوقف على العلم بالوضع عند عامر، وإنما التبادر عند زيد يتوقف على العلم بالوضع عند زيد. والنتيجة النهائية العلم بالوضع عند عامر يتوقف على العلم بالوضع عند زيد، وهذا ليس دوران لأنه ليس توقف الشيء على نفسه. هاي نقطة واضحة لو أركزها بعد أكثر. بس ألخص هاي اللي صار بها خطأ عند بعض الإخوة، أنه العلم بالوضع عند زيد يؤدي إلى التبادر عند زيد، والتبادر عند زيد يؤدي إلى العلم بالوضع عند عام. إيه هو علم به، مجرد علم يعني، لا علم تفصيلي هذا بعد. لا، العلم التفصيلي عند زيد باللغة العربية أدى إلى حصول التبادر عنده، صار عنده تبادر من يسمع كلمة أسد. زين، حصول التبادر عند زيد العالم باللغة، وهذا علم تفصيلي راح يصير. هذا راح يصير علامة علما عند عامر وعلمه التفصيلي بالمعنى. صار واضح؟ إذن إشكال الدوري محلول. لا ما رحنا بعد الارتكازي، هذا جواب ثاني. احنا قلنا جوابين أيها الإخوة، جواب للشخص الواحد قلنا نفرق بين العلم الارتكازي والعلم التفصيلي. العلم الارتكازي يؤدي إلى التبادر، والتبادر يؤدي إلى العلم التفصيلي، لكن هذا عند من؟ عند الشخص الواحد، هذا عوفو. ثم جئنا إلى جواب آخر بالنسبة إلى شخصين، أن نجعل التبادر عند العالم بالوضع علامة لدى الجاهل. هذا بعد ما نفرق بين الارتكازي والتفصيلي، لا كلاهما تفصيلي. العلم التفصيلي عند زيد يؤدي إلى التبادر عند زيد راح أخلي عقوبة يقول عام. العلم التفصيلي بالوضع عند زيد يؤدي ويسبب التبادر عند زيد، والتبادر عند زيد يكون علامة للعلم التفصيلي عند عامر.
بعد ماكو ارتكازي وكذا، لا كله تفصيلي. واضح هذا صح؟ زين خلينا نقرأ هذا المثال. السابع، قال رأسا بدأ بالعلامات. أول علامة هي التبادر. لا يخفى أن تبادر المعنى من اللفظ، طبعا وهذا هو أقوى العلامات. زين ما هو التبادر؟ يعرف إليك، افتح قوس، وانسباقه يعني انسباق المعنى إلى الذهن من نفس اللفظ. طبعا ليش قال من نفس اللفظ؟ فسرها إلى قال وبلا قرينة، لأنه مع القرينة قد ينسبق إلى الذهن حتى المعنى المجازي. إذا تقول رأيت أسدا يرمي ينسبق ذهنك إلى الرجل الشجاع. الآن نتكلم لا عن نفس اللفظ بلا قرينة. فهذا في الحقيقة هو تعريف للتبادر الاصطلاحي، انسباق المعنى إلى الذهن من نفس اللفظ من حاق اللفظ. علامة هاي خبر أن تبادر المعنى من اللفظ علامة كونه كون اللفظ حقيقة فيه، يعني في هذا المعنى، في المعنى الذي تبادر إلى الذهن. هذا في الحقيقة جواب عن سؤال. السؤال الأول ما هو المراد من التبادر؟ الآن ننتقل للسؤال الثاني، ما هو الدليل على كون التبادر علامة على المعنى الحقيقي؟ قال بداهة أنه لولا طبعا أنه هاي ضمير الشأن، بداهة أنه لولا وضع اللفظ له لهذا المعنى الذي تبادر لما تبادر هذا المعنى. لو لم يكن هذا اللفظ موضوعا لهذا المعنى لما تبادر هذا المعنى. لو لم يوضع له، فلماذا تبادر هذا المعنى دون غيره؟ هذا ترجيح بلا مرجح. ما زال هو تبادر وأسرع، إذن اللفظ موضوع إليه. ولذلك يكشف التبادر عن الوضع كشفا النية. لا يقال، هذا بيان الإشكال، لا يقال ولا يقال كيف يكون التبادر علامة مع، طبعا علامة على شنو؟ على الوضع، وسببا للعلم بالوضع، مع توقفه، توقف من؟ التبادر على العلم بأنه يهو اللفظ موضوع له، يعني لهذا المعنى الذي تبادر، كما هو واضح. يعني يريد يقول لك التبادر يتوقف على العلم بالوضع، لأن الإنسان الجاهل يحصل عنده تبادر أو لا يحصل؟ لا يحصل. لذلك التبادر يتوقف على العلم بالوضع. من جهة ثانية أنتم شو تقولوا؟ العلم بالوضع يتوقف على التبادر لأنه علامة، فيلزم الدور. فلو كان العلم به يعني بالوضع موقوفا عليه، يعني على التبادر، لو كان العلم بالوضع موقوفا على التبادر، ومن جهة ثانية التبادر موقوف على العلم بالوضع، لدار يتوقف أحدهما على الآخر. هاي واضحة لو نتوقف عسى؟ واضحة إن شاء الله. زين، الجواب فإنه يقال، قلنا مرة نجاوب التبادر عند إنسان واحد هو هذا المستعلم، نجعل التبادر عنده اللي هو عالم بالوضع على العلم بالوضع، إنسان واحد. ومرة نجاوب العالم بالوضع التبادر عنده يكون علامة لدى الجاهل. الآن نجي إلى العالم. قال فإنه يقال
الموقوف عليه غير الموقوف عليه. احنا حينما نقول التبادر يتوقف على شنو؟ علم بالواقع. فالموقوف عليه هو العلم بالواقع. زين، من جهة أخرى العلم بالوضع يتوقف على شنو؟ على التبادر. زين، العلم بالوضع يتوقف على التبادر. ما هو الموقوف وما هو الموقوف عليه؟ دقق وياي حتى بالعبارة ما تشتبه. حينما نقول العلم بالوضع يتوقف على التبادر، العلم بالوضع يتوقف على التبادر. ما هو الموقوف وما هو الموقوف عليه؟ العلم بالوضع موقوف والتبادر موقوف عليه. هاي خلي على ذهن لا تشتبه به. زين، حينما نقول التبادر موقوف على العلم بالوضع، زين، ما هو الموقوف وما هو الموقوف عليه؟ التبادر موقوف والعلم بالوضع موقوف عليه. إذن العلم بالوضع في المقدمة الأولى موقوف لو موقوف عليه. حينما نقول العلم بالوضع متوقف على التبادر، هنا العلم بالوضع موقوف لو موقوف عليه؟ موقوف. زين، حينما نقول في المقدمة الثانية التبادر متوقف على العلم بالوضع، شو راح يصير العلم بالوضع؟ موقوف عليه. إذن العلم بالوضع في المقدمة الأولى موقوف، وفي المقدمة الثانية موقوف عليه. في المقدمة الأولى موقوف على شنو؟ على التبادر. العلم بالوضع في المقدمة الأولى موقوف على التبادر. زين، في المقدمة الثانية هو مو موقوف، هو موقوف عليه. زين، هاي واضحة إن شاء الله. خلينا نرجع بالعبارة. قال فإنه يقال الموقوف عليه غير الموقوف عليه. شنو مراده من هذه العبارة؟ شنو الموقوف عليه من الموقوف عليه؟ هاي واضحة. الموقوف عليه في الحالة الأولى يهوى الموقوف عليه في الحالة الأولى الموقوف عليه التبادر. إيه، لأن الموقوف هو العلم بالوضع والموقوف عليه هو التبادر. فالموقوف عليه في المقدمة الأولى هو التبادر. زين، الموقوف عليه في المقدمة الثانية هو العلم. قد واحد يقول من أوضح الواضحات التبادر اللي هو الموقوف عليه في المقدمة الأولى غير العلم بالوضع اللي هو الموقوف عليه في المقدمة. شلون الشيخ الأخوند يقول هذا الكلام؟ فدقق ويا بالعبارة. خل أرجع لك وخلي أقوال حتى تنحل القضية. الأخوند لا يريد أن يقول الموقوف عليه والموقوف عليه، لا لا لا، يريد أن يقول فإنه يقال الموقوف، قال بين قوسين، الموقوف الذي هو العلم بالوضع اللي هو الموقوف في المقدمة الأولى. العلم بالوضع موقوف على التبادر. العلم بالوضع موقوف على التبادر، فالعلم بالوضع هو الموقوف. زين، موقوف على شنو؟ عليه، هاي على التبادر، هاي خليها خارج القول. الموقوف وهو العلم بالوضع في المقدمة الأولى الذي هو موقوف عليه يعني على التبادر، طبعا موقوف على التبادر، غير الموقوف عليه. كلمتين مو كلمة واحدة. الموقوف عليه اللي هو العلم بالوضع في المقدمة الثانية، يعني العلم بالوضع الذي هو موقوف في المقدمة الأولى هو غير العلم بالوضع الذي هو موقوف عليه في المقدمة الثانية. الآن احنا في كلتا العبارتين علم ناظرين للعلم بالوضع، ما ناظرين للتبادر. فالموقوف في المقدمة الأولى غير الموقوف عليه في المقدمة الثانية. الموقوف في المقدمة الأولى وهو العلم بالوضع غير الموقوف عليه وهو العلم بالوضع في المقدمة الثانية. زين، ليه جاب كلمة عليه في البداية؟
اللي يجي يقول لك هو العلم بالوضع متوقف في المقدمة الأولى على من؟ على التبادر، فخلي كلمة عليه خارج قول. طبعا لو نحذف كلمة عليه العبارة تصير أوضح، بس هو كاتبها صحيحة مو غلط العبارة. فخلي كلمة الموقوف الأولى بين قوسين. الموقوف اللي هو على شنو موقوف؟ عليه، يعني على التبادر، غير الموقوف عليه اللي هو العلم بالوضع في المقدمة الثانية. واثنينات من الموقوف والموقوف عليه هو المقصود به هنا العلم بالوضع. ليش غير الموقوف؟ الموقوف غير الموقوف عليه، لأن الموقوف ما هو؟ العلم التفصيلي. الموقوف اللي يتوقف على التبادر هو العلم التفصيلي، أما الموقوف عليه الذي يتوقف عليه التبادر فهو العلم الإجمالي، فلا دور في المقام. فإن العلم التفصيلي بكون اللفظ موضوعا للمعنى موقوف على التبادر. زين، والتبادر وهو يعني التبادر موقوف على العلم الإجمالي الارتكازي به، يعني بمن؟ بالمعنى الموضوع له اللفظ. للعلم التفصيلي فلا دور في البين، يعني العلم التفصيلي يتوقف على التبادر والتبادر يتوقف على العلم الإجمالي، فلا دور في المقام. طبعا هذا شنو؟ في الشخص الواحد. هذا إذا كان المراد به يعني بالتبادر التبادر عند المستعلم اللي هو نفسه يحصل عند التبادر ويحصل عند العلم. وأما هذا الجواب الثاني اللي قلنا بالنسبة لمن؟ الشخص الجاهل. أما إذا كان المراد به بمن؟ بالتبادر. أما إذا كان المراد بالتبادر التبادر عند أهل المحاورة، يعني عند العالم بالوضع، يكون علامة عند شنو؟ عند الجاهل. فالتغاير أوضح من أن يخفى. ليش التغاير أوضح من أن يخفى؟ لأن العلم التفصيلي عند الجاهل يتوقف على التبادر عند العالم، والتبادر عند العالم يتوقف على العلم التفصيلي عند العالم. فالعلم التفصيلي للجاهل يتوقف على العلم التفصيلي للعالم، فأين هو الدور؟ زين. ما عندنا بعد ما لنا علاقة بالعلم الإجمالي. طبعا يقول جاش فالتغاير أوضح من أن يخفى، ما يراد لنا بعد علم إجمالي وعلم تفصيلي. ركزوا وياي بهاي النقطة أيها الإخوة. قضية العلم الإجمالي والعلم التفصيلي، الشخص الواحد نريد شخص واحد أن نجعل التبادر عنده علامة على العلم بالوضع عنده. فشو نقول؟ العلم التفصيلي عند زيد يتوقف على التبادر عند زيد، والتبادر عند زيد يتوقف على العلم الإجمالي عند زيد. هذا عند الشخص الواحد، فنفرق بين العلم التفصيلي والإجمالي. أما إذا جينا إلى شخصين زيد وعامر بعد ما يراد لنا علم إجمالي وتفصيلي، اثنينات علم تفصيلي، فنقول العلم التفصيلي عند عامر يتوقف على التبادر عند زيد، والتبادر عند زيد يتوقف على العلم التفصيلي عند زيد للعلم الإجمالي. اثنينات تفصيلي بقى. علمي، لكن ماكو دور، لأن العلم الأول يختلف عن العلم الثاني. العلم الأول هو علم عامر والعلم الثاني هو علم زيد، فلا دور. لذلك يقول فالتغاير أوضح، يعني التغاير بين الموقوف والموقوف عليه واضح، أصلا ماكو دور، لأن العلم عند زيد يؤدي إلى التبادر عند زيد، والتبادر عند زيد يؤدي إلى العلم بالوضع عند عمرو، فالعلم عند عمرو يتوقف على العلم عند زيد، وهما علمان متغايران وليس توقف الشيء على نفسه. لذلك يقول التغاير واضح، واضح جدا، فلا دور في المقام. احنا نريد نلغي الدور. شلون؟ لا ما هو العلم عند علم تفصيلي فصار عنده تبادل. هاي
ما أريد نخلي التبادر سبب للعلم التفصيلي عند زيد، لا، العلم التفصيلي عند زيد سبب لحصول التبادر عند زيد، وبعد أن حصل التبادر عند زيد يحصل العلم التفصيلي عنده عامر. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.